السلام على الشيب الخضيب، السلام على البدن السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. السلام عليك وعلى أختك الحوراء أو بعدما ابيض القذال وشابا أصبو لوصل الغيد أو أتصابا. هبني صبوت فمن يعيد غوانيا يحسب نبازي المشيب غرابا. والغيد مثل النجم يطلع في الدجى فإذا تبلج ضوء صبح غابا. وإن تغير مألف بالجمع كان يؤلف الأحباب. ولقد وقفت فما وقفنا مدامعي في دار زينب بل وكفنا ربابا. فذكرت حين رأيتها مهجورة فيها الغراب يردد تنعابا. لما سرى عنها ابن فاطمة فعدنا يا بابا. ونحى العراق بفتية من غالب كل تراه المدرك الغلابا. جوّض ضعون من المدينة وسافر حسين خايف من خلفه محمد وام الابني وحالة محمد يا خلق تشجي الأعادي. مشقوق جابه ويرطم الهامه وينادي يا حسين لا تسوق الظعن ذايب فادي. وكل ما تلوم الناس يصفج راح ليدك من الوجد نشفت دمعته وكل ما نهض طاح. وكل ما يسلون جذب وناته صاح لا
لحد يسليني ترى مني الأخو كلكم ما تدرون بمصابي يا مسلمي هاللي يسوقون الضعاين هالنشامة قلبي ما هو بالي عليهم بالسلام أنا خايف يرد هالضعن بس نسوى ويتامى يا حسين ريض بالضعن يا قرة العين إلا يا حسين سلطان البلد لا عزة لا عزة مشي تطلع الناس تشيع وتسرج وتسرج على وانت يا سلطان المدينة تطلع تطلع عبلين يا حسين وياكم اخذوني يا ضي العين